الكلام، وهذا ينبغي يا اخواني ان نستشعر انك اذا نويت وجه الله في انفاقك على اولادك، ولهذا اوصيك واوصيكم ان تستصحبوا النيه وانتم تشترون المبالغ في البيت. انه يتزوج وإن كان يومك وزوجتك واولادك واطفالك وإن كان واجبا عليك، لكنك اذا ابتغيت وجه الله انتقل لي موضوع اخر يزيد من ايضاحه، وهو لا شك ان الحمد لله المحسنون المسلمين كثير ويجتهدون في صدقاتهم وان تصل الى المحتاجين سواء من ابناء بلدهم او خليلهم، وهذا كله كثير، لكن يغيب عن باله ان الانفاق على اهل بيته وعلى ارحامه افضل. الصدقه على المسكين صدقه، وعلى ذي الرحم صدقه. ولهذا يغيب كثير الناس تجد شيء هؤلاء او يفضل يظن انه اذا اعطى الفقراء او اعطى المحتاجين ان هذا افضل، ما دام ان رزقك محدود او في اولويات. الاولويات الام والاب والزوجه والابناء والبنات والاخوه والاخوات مقدمون على غيرهم.